حضرات السيدات والسادة، مرت مختلف مراحل الاستحقاق التشريعي الخاص بانتخاب أعضاء مجلس النواب في أجواء مجملها إيجابية عكستها بجلاء مستويات التعبئة والدينامية التي تم تسجيلها على مر أيام الحملة الانتخابية. هذه الدينامية عكسها بوضوح الحملة الانتخابية المكثفة وعدد المبادرات التواصلية التي قامت بها الأحزاب السياسية ومرشحوها، والتي ناهزت تقريبا 13,000 مبادرة تواصلية استقطبت حوالي 1,000,000 مشارك، أي بمعدل 77,000 مشارك في كل يوم. وفي هذا الصدد شكلت الجولات الميدانية الآلية الأكثر توظيفاً من طرف المرشحين من خلال استقطابها لحوالي 530,000 مشارك، متبوعة بالمهرجانات الخطابية بما يناهز 280,000 مشارك. والأكيد أن هذه المعطيات توضح أن الأحزاب السياسية بذلت مجهودات كبيرة من خلال استعمال وسائل دعائية متنوعة كتوزيع المناشير وعقد الاجتماعات، مع لجوء المرشحين إلى توظيف الفضاءات الإعلامية المكتوبة والإلكترونية ومواقع التواصل الاجتماعي. ومع ذلك وموازاة لذلك، فإن وزارة الداخلية ومصالح الترابية استمرت في حيادها التام إزاء جميع الفاعلين الحزبيين حتى نهاية الاقتراع، وكانت في مستوى الرهانات الانتخابية من خلال حرصها على توفير الظروف المواتية للحفاظ على مصداقية ونزاهة وشفافية العملية الانتخابية، تنفيذاً للتعليمات الملكية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، الذي أكد على أن الإدارة يجب أن تبقى على نفس المسافة بين جميع المرشحين. حضرات السيدات والسادة، توجه الناخبون المغاربة طيلة هذا اليوم أو البارحة إلى مكاتب التصويت لممارسة حقهم الدستوري بكل حرية، حيث مرت عملية التصويت في احترام تام لمبدأ السرية ونزاهة عمليات الفرز والإحصاء بحضور ممثلي المرشحين. وفي هذا السياق، فإن النتائج المعلن عنها على صعيد مكاتب التصويت تبين أن نسبة المشاركة خلال الاقتراع 7 أكتوبر بلغت تقريبا 43%، بمشاركة 6,750,000 ناخب وناخبة. أما على مستوى النتائج، فقد أسفرت عملية فرز وإحصاء الأصوات برسم الدوائر المحلية، وعددها 92 كما تعلمون، على النتائج المؤقتة التالية. لما أقول مؤقتة أي بعد فرز تقريبا أكثر من 90% من الأصوات. النتائج هي كما يلي: في المقدمة حزب العدالة والتنمية ب99 مقعدا، يليه حزب الأصالة والمعاصرة ب80 مقعدا، يليه حزب الاستقلال ب31 مقعدا، حزب التجمع الوطني للأحرار 30 مقعدا، حزب الحركة الشعبية 21 مقعدا، الاتحاد الدستوري 16 مقعدا، الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية 14 مقعدا، حزب التقدم والاشتراكية 7 مقاعد، حزب الحركة الديمقراطية الاجتماعية 3 مقاعد، فيدرالية اليسار الديمقراطي مقعدين، باقي الأحزاب مقعدين. أما النتائج بالنسبة للدائرة الوطنية فما زال ما توصلناش بالنتائج النهائية ديالها، وسنعلن عليها إن شاء الله على أكثر تقدير غدا صباحا.
إذا أعيد إلا بغيتو نعاود لكم. إذا حزب العدالة والتنمية 99، الأصالة والمعاصرة 80، الاستقلال 31، الأحرار 30، الحركة الشعبية 21، الاتحاد الدستوري 16، الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية 14، التقدم والاشتراكية 7، حركة الديمقراطية الاجتماعية 3، فيدرالية اليسار الديمقراطي مقعدين، وباقي الأحزاب مقعدين. وأعيد أن هذه النتائج لا زالت مؤقتة، لأن لحد الآن تم فرز فقط، ماشي فرز ولكن توصلنا بالنتائج فقط تهم ما يفوق 90% ديال الأصوات. وبهذه المناسبة لا بد أن نهنئ بلادنا على حسن سير الديمقراطية كما يريدها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. كما أهنئ حزب العدالة والتنمية على تصدره للانتخابات التشريعية بالرغم من كل الانتقادات التي وجهها خاصة لوزارة الداخلية بصفة مستمرة طيلة العملية الانتخابية، ربما لأن هذا الحزب ما زال يشك في الإرادة الراسخة لكل مكونات الأمة، وعلى رأسها صاحب الجلالة، لجعل الممارسة الديمقراطية واقعاً متجدراً وخياراً استراتيجياً لا رجعة فيه. وربما كذلك هذا ما دعا هذا الحزب إلى الإعلان جزئياً عن بعض نتائج الانتخابات. ربما ما عندوش ثقة في وزارة الداخلية، والحمد لله وزارة الداخلية مرة أخرى برهنت على أنها ملي كيكون رهان مهم راه كتوقف وكتطبق التعليمات ديال جلالة الملك كما دائما كيعطيها لنا، وهي الحياد التام والشفافية، لأن هذا اللي كيشعل بلادنا تبقى دائما في مقدمة البلدان اللي كتفتخر بالديمقراطية ديالها وكتفتخر بالدينامية ديال الأحزاب السياسية ديالها. شكرا لكم جميعا، وإلى اللقاء فرصة أخرى إن شاء الله. شكرا. إذا مشاهدينا، تابعنا المعطيات التي قدمها وزير الداخلية حول هذا الاستحقاق. أولا نسبة المشاركة 43%. الدوائر المحلية نتائج مؤقتة، وأذكر بأنها مؤقتة. العدالة والتنمية ب 99 مقعدا. طبيعة الحال أولا لابد من التأكيد على أن نسبة المشاركة التي أعلن على أنها مؤقتة حاليا وزير الداخلية أكد بأن هذه النسبة 43%. يمكن القول، يعني قلنا الكثير من الأشياء بخصوص نسبة المشاركة والتي نأمل أن ترتفع في مناسبات مقبلة، لأن الرابح الأكبر من المشاركة السياسية هو الوطن. كما أن حتى المشاركة تسمح للمواطنات والمواطنين إما بمنح الثقة من جديد لمن دبر الشأن الحكومي، وإما بسحب الثقة منه، لأنها وسيلة لتفعيل مبدأ ربط المسؤولية بالمحاسبة الذي أصبح مبدأ دستوريا. وبالتالي في المشاركة لا يمكن إلا أن تكون إيجابية، وبالتالي في المأمول هو أن تتحلى الهيئات السياسية بالجرأة لمناقشة القضايا الحقيقية التي تحول دون ارتفاع نسبة المشاركة السياسية، لأن الأحزاب السياسية هي المسؤولة عن تعبئة المواطنات والمواطنين، عن تأطيرهم، وهي التي تمثلهم. الأحزاب السياسية أساس الديمقراطية، لا يمكن وجود ديمقراطية دون وجود أحزاب سياسية، ولكن الأحزاب السياسية أيضا يجب أن تنهض بممارسة الوظائف الدستورية والقانونية التي يخولها لها المشرع الدستوري والمشرع العادي، بهدف تعزيز المشاركة السياسية، لأن خيار المشاركة هو الرهان الحقيقي لضمان التنمية السياسية وأيضا التنمية الديمقراطية. فيما يتعلق بالنتائج عموما لا بد من تقديم ملاحظة، هو أن حزب العدالة والتنمية حافظ على تقدمه الذي سجله في سنة 2011 والذي كرسه في الانتخابات الجهوية والجماعية في سنة 2015. وهذه أيضا مناسبة أكد من خلال هذا الحزب بطبيعة الحال تصدره النتائج الانتخابات التشريعية. هذا الأمر يمكن إرجاعه لمجموعة من العوامل بطبيعة الحال يمكن أن نرجع إليها في النقاش. فيما يتعلق باقي الأحزاب السياسية يمكن القول أيضا على أن حزب الآثار والمعاصرة
أيضا تقدم بشكل واضح مقارنة مع نتائج انتخابات 2011 لأن في سنة 2011 كان حزب الأسرة والمعاصرة في المرتبة الرابعة، وهو حاليا انتقل إلى المرتبة الثانية بمجموع 80 مقعد بشكل مؤقت. ولكن ما يمكن تسجيله أيضا هو تراجع حزب تجمع الوطن الأحرار وتراجع حزب الاستقلال، ليس من حيث الترتيب ولكن من حيث عدد المقاعد. من حيث ترتيب طبيعة الأحوال كان تراجع حزب تجمع الوطن الأحرار، لأنه كان في المرتبة الرابعة، كان في المرتبة الثالثة وتحول إلى المرتبة الرابعة، وحزب الاستقلال كان في المرتبة الثانية فتحول إلى مرتبة ثالثة. ولكن أيضا من الضروري التأكيد على تراجع حزب التقدم الاشتراكية الذي كان يشكل جزءا من الحكومة إلى جانب حزب العدالة والتنمية. أكثر من ذلك يمكن القول على أن حزب الاتحاد الاشتراكي أيضا شهد تراجعا ملحوظا بشكل كبير، وعلى أن هذا التراجع سجل منذ محطات انتخابية متعددة. وبالتالي أيضا الجديد هنا هو أن فيدرالية اليسار ربما كان